يعطيكم العافية. مرحبا ما شات النوبة وهم كل حمرك وحنا يا حزام. البقاء البقاء البقاء. خلاص خلاص. اللهم صل على وسلم. جميع ما جاء، جميع ما شارك، اللي تونا واللي جاء واللي جاء من كل محل، الله يحييكم وغداكم ثلاثة قعدان توكم، ومرحبا ومسهلا بالجميع من يوم سرتوا لين جيتوا، واهل الوطن اللي تونا، اهل الكرامات واهل الطيب، اقحطان حلب وصبيان يام وشهران وابن الاحمر والقبائل المنجا والحارث وجميع من شارك. الله يطول عمارهم ويطول عماركم ولا يهينكم، ومخدومين في كل شيء. وذا عقب الغداء عشان عندهم طيب، والقهوة عندهم العصر، ثلاث قهاوي، اللي بيخف يروح معنا مرحبا. القهوة للجميع. ويا الوطن هذا محل، ومرحبا ومسهلا. حبينا نعلمكم وانتم حمران عيون وتشرفون وتقبلون وسلامتكم. سلامتك سلامتك. عطى الميكروفون ابو سفر. لا عندك يعني مرة هنا عندك عندك. حتى الميكروفون يا جابر، شوي شوي دقيقة. تعال. هذا ابو سعدون المطيري، مرسلينه مطير. مساكم الله بالخير الجميع. مساكم الله بالنور. نحييكم ان شاء الله. هلا. زمكم الشيخ طلاب بن بطين المطيري، كان مخطط صلاة العصر القهوة. صلاة الصوت. الساعة 3 العصر بعد الصلاة، والشيخ محمد بن قطير كذلك نفس المخطط، وبعد المغرب ان شاء الله عند الشيخ فهد حمد ترقى. العزيمة للجميع. العزيمة الجميع. حضر واحد. صلوا على النبي. الله يغفر لي على رداد الحكام. اول شوف الله يجمعنا احنا وياكم كل بسر في مقرات والشوم اللي يثني. الله يبيض وجيهكم من يوم مشيتوا لين جيتوا، وانتم والله العظيم تاجر على رؤوسنا وتستاهلون الثناء في الحكام، مثل ما تكلم الشايب لا بالذمر ولا بالعنب كل بيها. الوقت مرتب بعد صلاة العصر. في قهاوي عند مطير، ثلاث قهاوي بعد صلاة العصر عند مطير مجهزة وقد هي في البرنامج. بالنسبة لروحتنا لمعازيمنا، روحتنا بعد صلاة العشاء، اللي عنده استطاعة يروح معنا بعد صلاة العصر للقهوة زين وعقب عين، اللي ما عنده استطاعة افداء مكاننا لين نصلي العشاء. ابو النشمي الريدي محتضين ماخذين حساب. ما نبي نكلف على حد، اللي بيستطيع ودنا بحضور الجميع كله، اللي في استطاعته يشرفنا حضوره، ما احنا مكلفين عليكم وانتم جايين ملبيين دعوتنا، فاللي عنده سلامتكم جميع. تسلم. عط ابو السفر، عط ابو السفر، عند ابو السفر وعند ابن. عط ابو السفر، خل ابو السفر يكمل، خل ابو السفر يكمل ثم بعدين عطوا. صلوا على رسول الله. الله يسترنا وياكم، الله يوفقكم ويبيض وجيهكم، ونسأل الله أن يديم علينا وعليكم الستر. حقيقة جمعتكم يا قبائل يام وحمدان كل من حضر جمعة مشرفة ولا هي غريبة عليكم، ونسأل الله أن يستركم في الدنيا والآخرة ويستر الحاضرين ويستر جميع المسلمين. إحنا حقيقة نتشرف في جيتكم بحفر الباطن، وسبق وان قابلنا بعضكم البارح وقدمنا عزيمة باسم بن الأحمر الموجودين في المنطقة، والحقيقة اللي جانا على خفيف على عجل، ولكن الآن جمعتكم كلكم شرف ومحبة وطمع منا إن ودنا نكرمكم، فإذا فيه مجال فالله يرحم والديكم، والله أنا محبة ورابة ونودنا كرامتكم جميع يا من حضر في هذا الشهر. وأما بالنسبة لردود الربع فكل بيتكلم عن نفسه، لكن إن عندكم مجال فأسأل الله أن يوفقكم أنكم تطيعونا باسمي واسم قبائل بن الأحمر الموجودين في المنطقة، وسلامتكم جميعا. في ربع جاوا ما قد جونا، في ربع واجد من اللي جاوا اليوم. تسلمون ولا عينتوا شر ولا مكروه، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أول شهور يا وعلا ويا همدان ويا جميع القبائل والشيوخ في هذا المكان، مكان عز، وانتم يا وعلا تغدون وتعدون وتجملون في الغداء وفي البلاء وفي العطاء، والله يجمل وعدنا ووعدكم. كرامتكم وافية وصفكم وافي وزمنكم وافي، وانتم تاج راس يا صبيان وعلا، والله يطول عماركم وطال بقاكم ولا عدمناكم، وصلاة على محمد. هذا برهان يتكلم، هذا اول حاجة الله يبيض وجيهكم، عشان جيتنا لكم محبة وقدر لكم، واللي عنده بيننا احنا وياكم اكثر من ذا. ارفعها شوي. ما عليه ما عليه. اللي بيننا احنا وياكم اكثر من ذي الامور ذي كلها، وكلنا للثاني اليوم وبعد اليوم، ولا احنا الا في خدمتكم، جايين لخدمتكم وحاضرين فيما تامرونا فيه، وجايكم حيينا انتم ويا الحاضرين، وسلامتكم جميعا. الله يسلم رجال ورجاكم، الله لا يقدر ولا يقدركم، يستر علينا وعليكم من الذنوب وسجات القلوب. الله يستر عليكم ان شاء الله، يكفاكم شر ما فيه شر، يكفاكم الهور والزور. الحقيقة ان الواحد في ذا المقام تجيه شعور غريبة لما شاف بني عمه واجتماعهم واحتفالهم، وخصوصا لما قدوا على ناموس، واللي يكسب الناموس للقبيلة الله يزيد نابه. امين. اسمع، يشل الثقيل ويكسب الجميل، اسمع، وهذا اللي يشجع، ولازم غدير العرب يقول جنحان، مثل ما قال الشاعر يوم يقول يا سلام يا جناح يوم اطير، ويش حال الطير لما له جناح، من بني عمه معاه حظه كبير يشرب الماء من شناشير القارح. احنا حاضرين في ما بغيتوا، في دي وفي غيرها، والله يكفانا وياكم شر ما فيه شر، وسلامة الجميع. من شري. وعندنا حفل برنامج. مساكم الله بالخير جميعا. الله شرف الله يوفقنا وياكم ويمنعكم من عوال الحرام وبنات الحرام. الله يجزاك خير. ويجمع يجعل ان شاء الله اجتماعكم اجتماع خير. ان ما جيتنا والشيخ ابن سحيم والربع اللي معنا من الخفجي الا في خدمة الله وفي خدمتكم. ما في. وفي اي محل تبونا احنا معكم لين ينتهي لزومكم. ما في. قريب عليه. ما عليكم زود. فاحنا على ما قال احنا معكم قلب وقالب من حيث ما تبغونا. وحنا حاضرين وجاهزين، وانتم تستاهلون من يوقف معكم. وسلامتكم. هذا يرد، عندنا حفل وبرنامج. هذا الشاي يرد على هذا يرد على في حفل وبرنامج مقدمينه والوقت معنا. انا لحمه ما في، تغدينا عندكم اليوم غدا فطور 3 خرفان، والله يطول عمار، وانتم دائما فزاعه في ذي وفي غيرها، وجهكم بيض ما يسمع. والله يبيض وجيه. وانتم ما في ولا ما عندكم شيء الا الحفل من الليل والعشاء عند الطير. الله لا يهين، الله يهين الجميع ويردكم سالمين على سالمين. يا عم الله بالخير جميع. بخير والعافية، وشلونكم؟ عساكم طيبين. الله يبقيك. الله يجمعنا وياكم ان شاء الله بما يحب الله ويرضى. انا فهد بن دهمان الجرابعه الملعي. نعم. جيتكم انا وربعي. ونعم. في لزومكم فيما يرضيكم. الله يحييك. والله ان شاء الله يجمعنا وياكم على طاعه وعلى معز. امين. سلام. شيئكم من الحسن. الله يحييك. حسا وناصيكم ومكلمني اخوي ضافر. مرحبا وما هو يامر وحنا من طيب من طيب من طيب من طيب. شوف عندنا حفل. الله لا يهيك، انتم وافين.